شو هيدا؟ سويت تعمل العكا عليهم. هذا بيون اللي هونيك مع المريضة، قلت لي يمكن عديته. ها؟ ايه هذا بيون؟ بيون. انتبه ما تعديش بس. انا بدي اشيل الثلاثة رايح هلا، بدي احط لهم دواء. كيفكم؟ منيح؟ الانتهي شكله هناك. ايه ايه شو ما كانوا حلوين. شو ما كانوا جننوا شو لك من العرض من ايدهم. محمد عرضين. ها.